واش انا طولت واش قصرت. سيتوياسيون دو باساج تقدر تكون فيها سطر ونص حتى جوج سطوره ونص ولا جوج سطوره، غتكون اون بون سيتوياسيون دو باساج. هذا باش يعطيك واحد الفهامه اللي هي ان راه ما يمكنش تهضر على كلشي اللي داز، غتهضر على شنو عندك علاقه به في هذا الشيء. يعني هذاك اللي سولك على السيتوياسيون ديال هذاك الباساج بغاك توصل لك غير هذاك الباساج وتبعد منه. بحال هذا اللي جاي عندك في لادريس باك اسيدي توصلو غير للدار وتبعد منه، ماشي انت للدار وتنقز به لشي حاجه اخرى ما عنده ما يدير بها، ولا وصلتي للدار وتعاود ترجع تضرب به دوير. لا، تيدخل عندك ويتغدى عاد خرج ضرب به دوير. دونك لا فراز ماجيك اللي يمكن لكم تستعملوا هو النص ديال الجواب ديما كنبدا بسو، يا اما باساج يا اما اكستري يا اما شابيتر. انا تعطيكم هذا الشيء الشرح وانتم عارفين ان في الاخر راه غيهضروا لكم غير على الاكستري اللي تعطى لكم في الامتحان. سو سيتو ابخي كو، وشوف ديك الساعه واش لو ناراتور ديما بعدا في لابواط ميرفي ديما لو ناراتور ابخي كو لو ناراتور نوزا بارلي ياك ولا راكونتي ونقول هذاك ليفينمون اللي طرا. هنا كاين واحد البريسيزيون، الا كنتي ميتريزي مزيان يعني عارف ليفينمون تقدر تزيد سو باساج سو سيتو ابخي، تقدر انت تكتب كاع جوست ابخي. يعني هاد جوست كتعني انك غتعطيه الديتاي ديال الديتاي. مثلا لي بريباراتيف دو لا فيت غتقول ليه سو باساج ولا cet extrait se situe juste après que l'enfant ne parle du MSID, il ne parle du frais qui a annoncé l'approche de la fête de Ashura. هذه راه une très bonne situation de passage الا كان لو باساج كيهضر على لي بريباراتيف دو لا فيت، ولا الا كان تيهضر على لا فيت غتقول سو باساج se situe juste après ولا après que le narrateur nous parle du frère qui a annoncé l'approche de la fête de Ashura et après que son père lui amena ou sa maman lui amena à la Qessaria pour acheter de nouveaux vêtements et que son père lui amena chez le coiffeur. هنا كاين عندنا لو باساج ديال لا فيت دو عاشور. فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ مثلا ما بين لانونس د عاشوره ولي بريباراتيف البريبا ديال عاشوره ولا فيت ديال عاشوره ثلاثه ديال لي سيتوياسيون يقدروا يكونوا، راه ماشي دير وحده وتحسبها تخدم لهم كاملين. ابخي لانونس يمكن تهضر على المسيد باش توصلنا ديال في هذا المسيد هذا راه الفقيه فا انونسي. ما بغيتيش تهضر على لي بريباراتيف تقدر تهضر على المسيد وتهضر على لانونس ديال ان عاشوره قربات اللي هي وصلاتنا، حيت ديما كنهضروا على التسلسل على لا شين دي زيفينمون لا سويت دي زيفينمون. ديما ديروا هذه القضيه ببالكم. في ان غومون راه ماشي حنا بحال السلسله، الا عقلتوا السلسله كيكون واحد لو كادر جلوبال ولكن كتكون كل حاجه عندها الذوق ديالها. بحال السلسله الفكاهيه اللي كتكون في رمضان كنكونوا فاهمين لو كونتكست جلوبال ولا لو كونتكست جينيرال، ولكن كل مره كيخرجوا لنا واحد حلقه ولا جوج. فهمتوني؟ دونك هنا عندنا واحد لو كونتكست جينيرال ولكن غير ما بين لانونس ولي بريباراتيف ولا فيت نتوما عارفين راه كل وحده في هادو تذكرات في شابيتر بوحدها. يعني انا بغيت نهضر لي على لانونس ديالي يعني يقول لهم راه عاشوره قربات، ماشي نفس الهضره اللي غنقول لهم على يبداو يقادوا العاشوره، ماشي نفس الهضره اللي غنقول لهم على ها لا فيت ديال عاشوره. قلت لكم الا جيت نهضر على لانونس غادي نقول سو باساج سو سيتوي ابري كو l'enfant ne raconta ses journées au MSID auprès de ses collègues. هذه نقدر نهضر بها على لانونس. الا كانت عندي لانونس وبغيت نهضر على لي بريباراتيف فنقولوا ابخي كو لو ناراتور نو بارل دو سي جورني او مسيد il nous parle de l'annonce par le frère que la fête de Ashura est approchée et qu'il fallait songer aux préparatifs. طاق هادو لي بريباراتيف. بغيت نهضر على لا فيت غنقول ابخي كو لو frère a annoncé l'approche de Ashura, les préparatifs sont commencés au MSID et l'enfant a eu de nouveaux habits pour pouvoir assister à cette fête de Ashura. هما دي سيتوياسيون ساهلين ولكن راه خصكم تعرفوا انني جو دوا اتر بريسي. خاصني نهضر على ليفينمون اللي مثلا كاين في 5 غيوصلني ل6، ماشي انا غنهضر ليه على 5 كامل حيت هو بغى اون سيتوياسيون في 6. 6 الا كانت فيها 20 صفحه راه هو يقدر يدخل لك